بص يا احمد بص يا بيتو يا ولدي، هو الحل الوحيد عشان الهلال يصعد الماتش الجاي. ال 11 لاعب ما عندوش نص الملعب. ما عندوش نص الملعب. كي يدافعوا، ما ينفعوش يهاجموا ضد الاهلي يا احمد، ياكلوهم الاهلي ياكلوهم. طب ما هم عايزين يصعدوا. هو المدرب ينزل 11 لاعب متر 90 وطالع، واي حد يخش عليهم بتوع الاهلي يفرتكوه يقلبوا قلب. اللي هم الجماعه بتاعت المعمار دول هناك. يجيبوه على خشمه. تعرف واخد البالك لو الاهلي لو جيب هدف الاول يدي الهلال 3 4 5 مع الرأفة. 3 4 بس، ما هو هيلاعب نفسه. انا اسمع الكلام اللي اقول لك. بص انت تقف جوا، نحن عايزين واحد كد ذي بس طويل شوي. اقف في الجون هني. شايف يا احمد؟ ما شاء الله. والعشرة الباقيين يا وكل ابوك يترصصوا كده قدام الجوا، يترصصوا كده قدام بعض. قدام بعض. يحموا الدار ده يا احمد. صح. اهم حاجه بص، هم يحموا شرفهم. اهم حاجه يصعد. صح. اهم حاجه يصعدوا. تعرف يا احمد هو المدرب ما يشغلش دماغه. يشغلش، هو يعمل ليش فيها جوارديولا ويلعب لي التيكي تاكا ويجيب لي الناس تلعب بالشكا والسكينه، ما ينفعش. انا عايز ناس هتحفل، الناس اللي هي على تعضي، يا اخذوا الكوره يا اخذها. عارفه اللي هيعض. انا عايز ناس تعض بالظبط كده. ما ينفعش كده.